السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة هدى سويت. هنعمل مع بعض النهاردة تورتة بناتي شكلها تحفة. هنعملها في صينية مقاس 20. هنحط في الصينية ديت 350 جرام دقيق سبونج، على 4 بيضات، على معلقة محسن جل، على تلت كوباية مية. جبنا هنا العجان بتاعنا ووزننا 350 جرام دقيق سبونج، وهنحط هنا 4 بيضات. يا ريت البيض يكون حجمه كبير، عشان كل ما البيض يبقى حجمه كبير يطلع معاكي الاسبونج اعلى. ما كانش عندي محسن جل اللي هو الكيلوهات ده، فعادي بتشتري الكيس وبتشتغلي بيه عادي. الكيس بيبقى فيه حوالي مثلا معلقة ونص، يعني انا خدت حوالي معلقة وسبت الباقي. طبعا ده كان تاني يوم، يعني بعمل الاسبونج من بالليل واصحى تاني يوم اعمله. ده تاني يوم هنبتدي نزين التورته بتاعتنا. هنقطعها على 3 طبقات، بنظبط المنشار على مقاس 8. 3 طبقات بيبقى ارتفاعها حلو برضو. هنجيب معانا القاعدة اللي هنحط عليها التورتة. القاعدة دي مقاس 24، لازم تكون القاعدة اكبر من التورتة شوية. الكيك معايا كان طري جدا ومش محتاج ان انا اسقيه. مش شرط خالص ان انت تسقي الكيك بتاعك، لو انت شايفاه طري مش مهم تسقيه. حطينا كريمة على القاعدة قبل ما نحط التورتة، عشان التورتة ما تتحركش واحنا بنزينها، او تتحرك من الزبون وهو شايلها. حطينا تاني طبقة وحطينا كريمة. المفروض ان طبقة الكريمة تبقى قد طبقة التورتة، وفي ناس ما بتحبش طبعا الكريمة كتير. التورتة بتاعتنا دي هتبقى بينك، بس لازم زي ما قلنا قبل كده لازم نجلسها بطبقة خفيفة من الكريمة، عشان الكيك اللي تحت ما يبانش من الطبقة وما تاخدش الوان كتير، عشان الالوان دي بتبان في البق وفي الايدين، فبنحاول ما بنكترهاش، بتبقى طبقة خفيفة على التورتة. بنعمل كده بالسباتولا بتاعتنا، بتجلسي التورته بالكريمه اللي هي البينك دي واحده واحده. التجليس سهل، بس انت لازم تمرني ايدك مره واتنين وتلاته. يعني قبل ما تشتغلي في المجال ده لازم تكوني يعني بتجلسي كويس وبتعرفي تزيني، والفينش بتاعك يبقى زي الفل، عشان لما تطلعي اوردرات تعجب الناس. زي ما احنا شايفين هنا جلسنا التورته بتاعتنا. هنعمل فوق بقى اللي هي الموجة دي. التورته دي صاحبتها هي اللي بعتت لي الشكل اللي هي عايزاه. ده الترند اللي طالع، اللي هو بتكتبي عليه الرقم وهلو، وهنجيب التب اللي هو الصغير ده نكتب بيه الرقم وهلو، وهنعمل شوية قلوب كده باللون الاحمر ده. اللون ده انا حطيت على الكريمة البينك دي، زودت لون تاني لحد ما اداني اللون الاحمر ده. وبصراحة التورته كان شكلها حلو قوي، والفينش بتاعها جميل. ولو وصلتوا لحد هنا يا حبايب قلبي، ما تنسوش تحطوا اللايك وتشتركوا في القناة. ومع الف سلامة حبايب قلبي.